علاش مالك؟ وقفي. علاش مالك؟ لا واش من نيتك خويا، انا مخطوبه، انا مزوجه. ها انت هادشي وين قلتي انت باغا تزوجي؟ ها باغاش؟ صافي سير، صافي سير، سير نهضر لك معاه، سير نهضر معاه. هاتي وقف وقف. وين قلتي لي باغا وباغا تزوجي بيه؟ راه عنده الفلوس وخايبه لك كمسطي بيه. الفلوس ولا الشحمه؟ ها؟ راه كيمشي لاوروبا هذاك. سمعيني، هذاك راه عنده البلادات في العروبية وكيدير الفلاحة ومخدم عنده المغاربة كاملين. لا لا خويا ويلي، يا كتسمعي بهذوك العيالات اللي كيمشيو كيجنيو الفريز وكي هادوك راه كاملين خدامين عنده كيحبوهم وما باغيهمش وباغي يتزوج بهم، باغي شي وحده منا. انت سمعني خويا، ما نقدرش، تسمح لي، انا مخطوبه. خطيبي راه فهمتي ما بقى لي والو غادي يجي يتزوج بيا. انا خويا راه كضحك معاك. علاش قلتي لي في الاول ما مخطوباش وباغا ونتزوج؟ انا كنت ضاحك معاك، انا كنت ضاحك. دابا انت يا اختي غديري لي مشكل، حيت دابا خويا راه لصقه داير بحال اللحم الراس، وإلا شاف شي حاجة وبغاها صافي ما كيبقاش يتفاك معاها. وخويا اش باش ندير لك انايا؟ جيب لي مسطي وجيب واحد وانت قبلتي، انت قلتي لي صافي باغا تزوجي. انا كيسحابني راجل بطولته بهيبته، اش جايب لي واحد مسطك؟ والو هذاك دريه، هذاك راه تا هو راجل بلحيته وراجل وخايبه لك هكاك، راه واخا زيزون راه عنده الفلوس. خويا يكون عنده الفلوس. اسمح لي، اسمح لي خويا. شنو دابا ما باغاش؟ لما بغيت. علاش؟ اسمح لي خويا دابا بغيت نمشي في حالي. ودابا غديري لنا مشكل دابا. مشكل؟ صافي صافي، اسمعني اسمعني اسمعني، صافي سير غنتفاهم لك معاه، سير غنتفاهم لك معاه. وقفي وقفي، ما تخافي. صافي سير غنتفاهم.